بعض الساده ممثلي الاحزاب عشان خسروا مكاسبهم الحكومات السابقه. بالكويت ما فيها احزاب، تيارات يعني عندي تعليق قاعد ندش في وايد. إيه لا انا قاعد احدد كلامي. تفضل. تيارات سياسيه، عرفت علي؟ نقول تيارات سياسيه مو احزاب. من حدث الى السلف الى الوطني الى كلهم خسروا مكاسبهم اليوم في الحكومه هذه. دكتور، وزاره النفط خسرتها حدث، بس عفوا دكتور، والداو كيميكال والكلام هذا. تعليق ان اليوم ما يحصل لا يوجد هناك خلل، ما يشوفه بعين ابو تركي، فبالتالي يعني ماشي خلينا نتكلم. لان ابو تركي راح على موضوع معلي السقف، احنا ما عندنا مشكله نتكلم فيه موضوع. بس انا اسالك سؤال ابو تركي، انت قصدك 2006 يعني قبل لا يجي سمو رئيس حكومه مجلس وزراء صح؟ معناته حكومات الشيخ صباح كلها كان فيها خلل سابقا. لا حكومه ناصر محمد اوكي. هي اللي الغت وزاره انت قلت قبل 2006 معناته حكومات قبل 2006 كان فيها فساد كثير صح؟ انت قلت حكومات اللي قبلها بعد. زين يعني حكومه قبل حكومات الشيخ صباح لما كان رئيس مجلس وزراء كانت كلها بتحطني على الشيخ صباح، انت تحكي على الحكومه. خليك ذات المصنع الامير ما لا يجوز. لا انت حاشني بالفساد. تتكلم على حكومه بشكل عام. خلينا نتكلم على وضع في 2006 نسمي الاشياء بمسمياتها. نعم. في 2006 و2005 و2004 كان معروف من هو رئيس مجلس الوزراء. احنا قاعد نتكلم عن بس هو تكلم الى عفوا بس عشان تكون واضح، هو تكلم الى ما قبل سنه كان هناك تخبط في الحكومه. 2006 من 2006 قال قبل 2006 كان في فساد وما كان في، وكلام انا مسجله. عموما احنا نتكلم عن الاستجواب. خلينا نفرق يا اخي، هل كثره الاستجوابات؟ سؤالك محدد، لذلك انا ما قفزت على المحاور والاستجواب. ما بندش بالمحاور. لا ما راح نتكلم اليوم كاستخدام اداه الاستجواب بشكل عام. تفضل. هو حق دستوري. نعم. كفله الدستور حتى للعضو. لا جدال عليه. واحنا لا شك ان ال50 عضو يمثلون الامه ويبرون بقسمهم ونحسن الظن فيهم. وين نفرز؟ وين نبدا نشكل اراء؟ لما يكون هناك مناظره علنيه تتمثل في استجواب مستجوب ومستجوب في قاعه علي عبد الله السالم ذيك الساحه نشكل قناعات. اذا اي استجواب قدم ومقدم وسيقدم استجوابات يجب ان نتعامل معها بكل شفافيه وموضوعيه. هو حق النائب. انا رايي ان كثره الاستجوابات الاخيره لا شك تنم عن سوء اداء حكومي واضح في المرحله الماضيه. سوء اداء نيابي باستخدام. انا قلت لك انا لم ابرئ ساحه اخوان اعضاء مجلس امه. قلت لك في وايد من الاستجوابات كذلك استجوابات لا توقيتها سليم ولا استجوابات موضوعيه. في استجوابات لكن احنا بالنهايه هو حقهم. نعم. لذلك احنا يا جماعه البلد يجب ان لا تقف على ريل واحده. نعم. لما يكون هناك استجواب ترى ما يمنع ان يكون في استجواب حتى لرئيس مجلس الوزراء وهو راس سلطه تنفيذيه واضحه ان تمشي البلد ونسوي مستشفى جابر ونسوي جسور. ما يتعطل البلد في الاستجواب، واذا تعطل نعم. البلد في الاستجواب اذا هناك خلل حكومي واضح. بس كلام ابو تركي ان هناك مصالح، هناك تيارات سياسيه خسرت مقاعدها، هناك مصالح وبالتالي تقدم هذه الاستجوابات كأن يعني ما بقى ولا ولكن كان هناك دوافع شخصيه. اذا ترى ما خلى احد ابو تركي قال حركه دستوريه، كتله العمل الشعبي والعمل الوطني، اذا كل الكتل اذا نتكلم على 35 عضو كلهم مصالح شخصيه. ما ادري هذا راي ابو تركي. تبي اتكلم الحين انا اللي انت تفضل. إيه؟ يعني لا انا ما اتكلم على 35 عضو، انا اتكلم على 10 او 15 بحد اقصى. انت حكي على 18 عضو. انا اتحكى لما اقول ان المكاسب اللي خسروها، عرفت علي؟ انا خلينا اول شيء نتكلم على النقطه الرئيسيه اللي هو مالت 2006. انا تحكيت على 2006 وقلت القت وزاره التخطيط وهي الحكومه الثانيه للشيخ ناصر محمد تحديدا. هذا اول شيء. اللي كان بعد الوزير اللي الغى وزاره التخطيط هو ممثل حدث للاسف. يعني احنا كنا نتوقع ان يقدمون شيء حق الكويت ولكن قدموا هديه. بس لهم انجازاتهم لهم انجازاتهم اللي انت تشوفها انا ما اشوفها. انا اشوف حقه انجازات حقهم 25 اكثر من 25 سنه 25. شوف انت شوف التوسع والانتشار مال الحدث. شوف اليوم حدث بكل منطقه عندها بيت ولا بيتين ولا ثلاثه بعض الاحيان بالمنطقه الواحده مأجرتها لجنه دعويه ولجنه. هذه اجاراتها منين قاعده تجي؟ انا هني هذا حققوا حق نفسهم. لا نعم صحيح. حدث 1980
قبل لا تدخل مجلس الامه مقرها واحد جمعيه الاصلاح بالروضه. ايش علاقه الحين حدث؟ احنا ما انت اللي قاعد تقول لي انجازات. في انجازات. انجازات شنو؟ قول لي انجازات. انا قاعد اقول لك انجازاتهم، هذه انجازاتهم. مو حق الكويت، مو حق اهل الكويت ولا حكومه الكويت. ما عليه خلينا ندخل الحين. انت الحين بالاستجواب ليش تربطه؟ ليش دائما يطرح الاستجواب يطلب ويربط بان هناك مصلحه شخصيه؟ انا اقول لك ليش، انا قاعد احدد لك الحين. انا اقول لك الحين عندي محورين ب 2004 محورين تم تأييدهم. يعني شوف انت، شوف تبي تعرف وين اكو اساءه للاسف حتى حق المنطق، حتى حق الناخب. انا اقول لك وين كتله التنميه والاصلاح قبل لا تطلع على محاور استجواب التكتل الوطني ولا العمل الوطني، قبل لا ايدت وقالوا احنا معاه. ايضا كتله العمل الشعبي وللاسف الشديد من قبل لا يطلعون على محاور الاستجواب، وقبل لا هو الاصل انهم يطلعون وبعدين يستمعون الى دفاع وردود الوزير المستجوب وبعدين يكون قناعه. لا، هم مكونين القناعه من هني. انا حسين بس اقول لك نقطه عشان ابين لك الشخصانيه. هني الشخصانيه، انت لما تأيد شيء بس استجواب انت مأيده وبتدعمه وبتوقف وياه قبل لا تطلع على المحاور. نعم. وقبل لا تسمع. نعم. ما يقوله ابو تركي، هل ترى بان هناك فعلا يدللنا في شخصانيه بالاستجوابات؟ انت تشوف في شخصانيه؟ تعطيني فرصه مثل كلامي ابو تركي، وانا ما احب اقاطع احد. ابو تركي، احنا قاعد نتكلم عن استجوابات قائمه. احنا اذا تبون حلقه عن دور الحركه الدستوريه في الساحه السياسيه ترى انا حاضر ومستعد. احنا جايين على استجوابات محدده وصريحه. هو ربطها بمصالح ما يخالف. واذا ابو تركي عندك مشكله مع الحركه، يعني تبقى الحركه نشاط سياسي لها وعليها، لكن مو كل شيء. اولا هذا استجواب من الحركه. بعدين ابو تركي الظاهر انت قاعد ما سمعت التقرير توه. تقرير احمد الفهد ايد الاستجواب. يا رجل السياسيين يا ابو تركي، السياسي قول تبي يرد عليك الحين. لا السياسي قول كلام. ماشي حاضر. هد ابو تركي وايد انت اللي هدي. السياسي يؤيد الاستجواب. كتلة العمل الوطني وهي سياسية، كتلة العمل الشعبي وهي كتلة سياسية ولها أداء متميز داخل قاعة عبد الله السالم. نعم. هذه الكتل السياسية لما أيدت الاستجواب من حيث المبدأ، يا اخي الاستجواب صار له 3 ايام قدم. بس تسمح لي الى الان بس بدلل على كلام اللي انت تقوله. بس عفوا، انت اذا تقول ان الاستجواب ايدته من حيث المبدا. نعم. وهو حق دستوري. نعم. لا احد يختلف عليه. بس مع هذا مثلا لما قدم في استجوابات، في استجواب اللي هو قدمه صيفي الصيفي ويوسف الزلزلي، رفض من حيث المبدا ولان هناك معلومات. وهذا على الرغم من ان ما حد استمع الى هذا الاستجواب. كتله التنميه والاصلاح رفضت هذا الاستجواب. فبالتالي يعني الا ترى فعلا ان هناك شخصانيه؟ طيب انا اعتقد اذا انا ما سمعت رفضهم، لكن اذا ما ايدوا نفس تأييد استجواب الشيخ احمد الفهد انا اعتبر غلطانين. التأييد واستخدام العضو لدستور 62 تفعيله لادواته الدستوريه يجب ان في اي استجواب يجب ان يدعم. متى انت تفصل في قاعه عبد الله السالم لما تبدا المرافعه، فتأييد كتله العمل الشعبي وتأييد كتله التنميه والاصلاح هذا حق. بل ايد احمد الفهد وابو تركي زعلان اكثر. الشيخ احمد الفهد قال انا ايد الاستجواب من حيث المبدا واتمنى ان تشوفون هذا، بل اعلنها سريه، اعلنها علنيه ولم يعلنها سريه. الان يفترض ان احنا كسياسيين او كمواطنين او كناخبين ان نقيم اداء المستجوب والمستجوب ونشوف شنو ادائهم، لكن لازم نأيد الادوات، تفعيل الادوات الدستوريه. لكن احنا الا ترى يعني هو ابو تركي دافع بقضيه الشخصانيه. تتفق ان هناك شخصانيه اليوم؟ انت لازم شوف يعني شخصانيه في كل الاستجوابات اجحاف في حق المساءله الدستوريه، لكن تيلي على استجواب ممكن نتكلم فيه، لكن انك ما اقدر انا اعطي كلام مطلق الى 10 استجوابات. الشخصانيه في كل الاستجوابات خطا. نعم. هل هناك شخصانيه في بعض الاستجوابات؟ نعم. انت اليوم ابو تركي هل ترى بان هناك شخص تدل شخصانيه؟ الدكتور يقول لك انت ما استمعت. انت اليوم جاي تتكلم على استجواب تقول فيه شخصانيه، استمعت الى محاور الاستجواب؟ قرأت؟ يعني هل قضية ان شخصانية ما شخصانية هذه شغلات في النفوس والنيات، يعني ليش دخلت في النوايا؟ مو انا من هني قاعد اقول انا اقيم على هذا الاساس. اول شيء بس انا بقول حق اخوي محمد بالنسبة حق حدث، انا تحكيت على كل الكتل السياسية، ما تحكيت على حدث بذاته. لكن لما سالني ابو حسين قال لي انجازاته 25 سنة رديت عليه بشكل خاص. لو بقول لي كتلة العمل الشعبي هم بقول له شنو بشكل خاص.
انا واحد من المؤيدين كتله العمل الشعبي ل 2006 2007. احنا مو بالنهايه احنا ماشيين مثل القطار، احنا نشوف الحق ونتلمس مصلحه الكويت، وين ما تكون مصلحه الكويت احنا نتوخاها ونمشي وراها. بس وندعم في مصالح. يبقى الاستجواب من قال انه مو حق مكتوب بالدستور، ما حد يقدر يكذبه. الدستور يقول الاستجواب مثل ما قال بعد الله سبحانه وتعالى من حق الرجل انه يطق مرته، لكن هل معنى هذا انه يبسطها صبح وبالليل؟ يعني مو منطق هذا بعد. هذا عسف واضح. اذا بتصبح لي بالاستجواب وتمسيني بالاستجواب، هذا البلد تقعد بس حق الاستجوابات. وبعدين والمشكله بعدين الاهم من كل هذا الاستجواب. شلون انت كتله وهذا تعلن تأييد مطلق كامل حق الاستجواب، بنتحدث خذ بالك معي، حط تحت 3 خطوط، بنتحدث مؤيدين للاستجواب. طيب محاور بعدها ما طلعت، المحاور ما طلعت الا يوم الثلاث الماضي. انت مؤيد من يوم الخميس ولا من يوم الجمعه، شلون؟ وكذلك كتله عمل التنميه والاصلاح ما بين شيء اصلا. المنطق السوي يحتم انك ما تبين وجهه نظرك ولا اتجاهك وين الا بعد ما يقدم المحاور وتقرا المحاور وتشوف دفاع المستجوب. يمكن تأييد من حيث المبدأ يعني. لا هذا مو تأييد من حيث المبدأ. لما تقول لي انا بتحدث داعما للاستجواب، شلون من حيث المبدأ؟ انت خلاص ماخذ قرارك. ليش؟ انا اقول لك ليش. لانه مطلوب فرض. الأقلية تبي تفرض رأيها ووجهة نظرها على الأغلبية بالقوة. إذا أنت ترى أن المطلوب هو أن الأقلية تريد فرض رأيها وهذا تمرد على الديمقراطية. عند هذه الجملة وفاصل مشاهدينا الكرام ومن ثم نواصل.